عدلي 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 الشامة عدلي. خويا استعجلتك. يعطيك الصحة، عايشة، ميرسي. شرفتنا بالحضور. هو ايضا مرشح لجائزة افضل ممثل. تبعته سنة في شخصية عدلي في ركوش عاصم التهامي. ثاني ظهور ليك في الدراما خلينا نقول. أي، بعد النوبة. ثاني من كريم المريض. اي هي شخصية كريم أي. مريض نفسي عاشق للدم الى عدلي رجل الامن المتربي المحب للامن، اللي معناها رغم الاغراءات هو معناها يحاول انه يكون الصادق الشريف. يعني اختلاف قد ايه؟ 180 درجه، قداش نقولوا نحن؟ ما نعرفش. بعيد كل ما البعد. نعرفش، أي. اي باهي، بالنسبة لك انت انك تتشاف في زوز ادوار مختلفة تماما هكا ولا نتصور؟ اي اكيد. أي. اكيد هو كان رهان bien sûr في مشروع الواحد، مشروع ممثل، وخاصة في تصور عبد الحميد، معناتها كيف يمن، خاصة المخرج يمن بيك ويرى انه عندك le potentiel réellement ولا عندك الامكانيات اللي هي تنجم تخول انه يدافع على شخصية كتبها هو ولا تخيلها. معناتها هذه حاجة جميلة وحاجه تغريك انت كممثل في مشروعك انك تحاول تتلون، تحاول توري وجه اخر من روحك. في تحاول ركوج تلعب. ظهور كانك متاخر معناها نسبيا، 5 حلقات تقريبا. ما خوفكش الظهور هذايا في oui، يخوف في تقرا السيناريو، يخوف لانك وقتاش كيفاش باش تدخل فيها البرمة اللي بدات تغلي. البرمة بدات تغلي، الشخصيات sont installées، ça y est، الحكاية بدينا نفهموا l'espace-temps، علاقات الشخصيات في بعضهم، ال cour بدات تبنى شويه، معناتها réellement باش تدخل ما بيناتهم كيفاش، le comment، صعيبه، oui صعيبه. كيفاش حضرت لها انت هالدخله هذه اللي باش تقلب زاد شوية الاحداث؟ هو l'emplacement زاد نتاع معناتها ال séquence في وسط بقية الاحداث، وقتاش، timing réellement حاجة مهمة جدا. معناتها l'écriture dramaturgique c'est معناتها l'art du temps، معناتها في الكتابة التتالي السابق واللاحق تنجم تتموقع séquence بكثافة معينة. bien sûr يلزمك وقتاش وكيفاش معناتها تنجح العملية. مخطرة oui c'est vrai، لكن تنجح oui، il faut prendre des risques. وفي أول ظهور ليك في المسلسل حكيت على سارق النار. اي، بروميثيوس. الذي وقع في حب الناس وحاول ان يقدم الخير والسعاده. قديش تشبه القصة هذه لما يحدث في تونس وفي رقوش؟ لما يحدث الانسان en général، مش كان تونس. تونس ما هي الا مرتبطة بالاقليمي وبالعالمي. معناتها l'être humain ديما عنده الاشكاليات هذيا، صراع الخير والشر ديما موجود. كان في حكاياتنا، في خرافاتنا، في حياتنا، ديما موجود. معناتها réellement تلقى انه هذه عملية الانشطار الثنائيه، معناتها عملية التضاد، الصراع ديما مخلوق الانسان انه يتصارع والاشياء، معناتها يتصارع هو والاخر. معناتها من الاخر بروميثيوس كان هو معناتها bien sûr في علاقته demi-dieu demi معناتها être humain، vraiment تلقى اللي هو معناتها ضحى بنفسه باش ينجم يعطي النار للانسان، اي للانسان، وقيمه النار في ال parcours تاع الانسان. عدلي الامل في تونس خير او في رقوج خير، ما يقعدش في بيرو، يهبط للناس، يقف في الصف، يرفض الاغراءات نتاع اللي هو الامل في هذا المسلسل. Oui، اما يلزموا تحطوا زاد des contraintes زاد، ما نجمش يكون هكاك الامل سايب. يعني زعما بمعناه يلزم عنده قوة مضادة، معناتها حتى لو كان الخير نتاعو، الخير ما ينجمش يكون مطلق، فماش حاجة مثاليه مطلقه، فماش يوتوبيا. معناتها فما ديما حاجة تحاول تكسر باش تبني موازين قوى معناتها. انت الامل اللي يتحطم بالقانون في بالقانون. اي بالقانون. تنجم تغير حتى شيء. اي بالقانون، لانه هو في هرميه، هو في سلم معين، سلم تراتبي معين قانوني. معناتها فما شكون اللي عينه اللي ما راوش، معناتها اللي هو يجي من خلاله l'ordre اللي هو باش نشوفوها حتى في وقت تنفيذ قرار هدم المدرسه، عاد ما نجم يعمل حتى شيء. اي اكيد. ثم قدامه قانون. هذه صوره بالنسبة لكم انتم اسقاط على الموظف في البلاد، نجم يغير حتى شيء لانه القانون archaïque ولانه القانون ماهوش في صالح الناس. هو peut-être مساءل على القانون في حد ذاته، معناتها peut-être في مفهومه العام. معناتها اي هو الواه تعمل القانون، هو الواه. مصلحة المجموعه، باش ينظم هالمشترك اللي ما بيناتنا، باش يحط ثنايا واليات ويوجه. معناتها هو في الاخر نحن نصبوا في وسط العقد الاجتماعي هذايا معناتها، ونفوضوا ما يسمى بامتلاك السلطة الشرعية لسلطه ما اعلى منا. معناتها من الاخر، هل المؤسسات هذه اللي تعملت وهل في وسطها تشريعات وقوانين وغيره، اي كيفاش هالقانون هذا قاعد يصير par rapport لنا نحن نعيشوا نحن في تونس ولا par rapport للعالم الكل؟ هل هو قانون وضعي دنيوي او هو قانون الهي؟ او هالعركه هذه ما بين l'être humain الداخل نتاعو شنو يحس وما بين اللي قاعد يعيش فيه؟ معناتها برشا اشكاليات. معناتها تعال نسائل ونطرح السؤال حرج، السؤال مهم معناتها. ثم اشاده بعاصم بالتهامي في دور عدلي، انه فسخ عاصم بالتهامي. راهو في عدلي في رجوج، معناها راهو في physique اخر الى حد ما، اكسسوار اخر وتماهي في الشخصيه، ما بوليسي، خلق انه يكون بوليسي. فين لوجت؟ فين مشيت؟ فين خدمت في les références باش نجم تخرج عدلي هذا اللي موجود؟ والله هي برشا برشا. bon، انا يعجبوني deux inspecteurs تفرجت عليهم في افلام مهمين جدا. معناتها اي فما معناتها ما نعرفش هو اسم الفيلم بالفرنسي، انا نعرفه، معناتها La vie des autres، هو الماني الفيلم. معناتها في inspecteur مهم على الاخر، انا il m'attire، معناتها le mec il joue très très bien، معناتها شاد لي في ذهني. وفما زاد الاخر نتاع Inglourious Basterds زاد، اللي هو كريستوفر فالتز، اللي هو زاد inspecteur لعب حاجة مهمة جدا. هذا فيما يخص الفرجة معناتها، لكن في الاخر ترجع تقول قد نحن في وسطنا ديما فما بوليسيه، نحن بوليسيه على بعضنا، نحن معناتها البوليسيه في رواحنا، نحن البوليسي من داخل معناتها يقيس معاك كل يوم. معناتها البوليسي مسكون فينا. انت بوليسي عليا توا وانت شاد الميكرو هذا وقاعد تحكي معايا. بما معناه pour te dire، انه هو البوليسي نحن نعرفوه هو ومعناتها متشبعين منه، وممكن في اللجان نتاعنا ولا معناتها ما غير ما نقصده. معناتها بوليسي في كلامك، بوليسي في كلامك الاخر اللي هو ما يتقالش، بوليسك في المخبي والمفضوح. معناتها réellement تلقى منين تتنفس، موجود. الكبس انت حفرت فيها الشخصية ذي برشا. انا نخلي نستعير حتى من مقال زميلتي مفيدة خليل، نحياها برشا: التمثيل هو ذلك العالم الذي يتيح لك ان تحيا حياة الاخرين. وانت في رجوش عشت حياة عدلي، نتصور ربما في تفاصيله، في عيشته، تبعت ربما هذوما les inspecteurs حتى وصلت الى اتقان الدور. انا كل دور نحبه نمشي فيه jusqu'au bout. شخصيتي هذيك عالمي، نبحر ما دام الاخر اللي من برا واللي هو باش يقول لي معناتها réellement هو اللي مشعل لي ال torche، معناتها اللي راه ورا ال moniteur عبد الحميد هو مشعل لي ال torche يضوي لي. انا اعمى، نطيش روحي، نمشي لبلايص اخرى، ما نعرفش شنو باش يجيني من بعد. انا عطي الثقة وباش نحبها معناتها الشخصيه، معناتها باش نمشي فيها jusqu'au bout. وين هزت للموت انا ماشيين للموت. شنو اللي كرهته فيها الشخصيه، وربما لا كان لك المجال انك تبدل فيه راك بدلت؟ وين كرهت روحك؟ وين كرهت روحي؟ bon، ديما راهو الممثل كيف يرى روحه راه في l'écran خايب برشا، خايب برشا، ما تحملش روحك، تتفرج على روحك عامل بالسرقة بالسرقه. اي برشا حاجات برشا، كان نحكيو تقنيا برشا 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 مساحات كانت نجم تلعب. مثلا؟ برشا برشا برشا. فين قلت انا ماذا بيا نبدل فيه عدلي شويه؟ ماذا بيا نفسخوا نحيو نعمل عدلي. وين بالحق ثم مشاهد قلت عدلي عليه؟ برشا. ديما ديما عندك ال corps، خاصة كي تولي عندك personnage جاي معناتها par rapport علاقة الشخصيات الاخرين عنده موضع قوة دايم في تياحه، في قلباته، في التلوينات نتاعو، عملية dosage هذيك ما بين قوة كبيرة وما بين اللي أقل منها لين يمشي ويضعف. هكا اللي كيفاش تنجم تربط. bien sûr واحد ما هوش من اللي قرا ولا من اللي هو صغير معناتها يخدم قدام الكاميرا، خاطر في السينما والتلفزة معناتها الديكور ورا بعض ورا بعض، وتكمل منه تنجم séquence في الحلقة 30 و séquence في حلقة 1 و séquence في حلقة 15. معناتها من الاخر معناتها انت باش تنجم تكونكتي على les nuances هذوما تلقى اللي فما des رجوج هز المسرح للتلفزه، توافق الراي هذا؟ المسرح هو موجود في كل شيء. نحن في اطار المشهديه تو، معناتها هو المسرح موجود. باهي، يلا سي جمال جميله. عاصم، bravo bravo. عايش برافو. معناها انت هذا ديما معناها فهمتي كي ولاد المسرح يتكلموا على الادوار وعلى الاعمال الدرامية ما. يزيدنا شرف وفخره انه في تونس باقي ولاده وفما برشا ممثلين جيدين في مستوى عالمي. انا خاطر كي نتفرج في عاصم بالتهامي في النوبة ونتفرج فيه، فهمتي، بدنه كيفاش يتحرك في النوبه، ونتفرج في مريض. عدلي كيفاش اللي واقف. انا نتذكر المشهد في راجوج كي جاء قال له تفضل، زياد العيادي قال له تفضل ايش تعمل؟ قال له جاي باش نطلع بطاقة عدد 3 ولا شنو كذا. انا قلت انا جدت علي اللي انت ماكش جاي طلع بطاقة عدد 3. قلت شو يعمل عاصم؟ معناها فهمتني، نعرف. زاد الحاجة الاخرى اللي تو كان يحكي فيها عاصم، انه خاطر احنا نعملوا في المسرح، والمسرح اللحظة الحيه، نعملوا العرض اليوم، غدوه نجموا نصلحوا، وحتى كان مشهد ما مشاش، المشهد اللي بعده نتدارك في ال rythme ولا في الكذا. اللحظة الميتة هي التلفزة والسينما، ما عادش نجموا نصلحوا. هذاك علاش يقول لك انا كي نتفرج نقول تقنيا كنت نجم نعمل خير، نعمل نقد خير ونقد خير. وهذا شرف كبير للمسرح التونسي بالحق، على خاطر ماناش في الرضاء التام ومحلانا ويا اما برافو للفريق الكل والتقنيين الكل، وعمل جيد بالنسبة لي. عايش عايشك عايشك. من الشخصيات اللي ربما عدلي على الاقل وصل انه حقق فيها نجاح، اللي هو باش نسالك زاد معناها على المشاهد اللي معنا، انك دخلت الديناري للحبس. يستاهل. هذه الشخصية اللي دخل روحه هو، راه ما دخلوا حد، هو اللي était le modèle اللي واضح الكماله نتاعو، دخل روحه الديناري. وشخصية رغم انه معناها كنا قلنا في الحوار مع صبري وسلاتي انه رغم انه مرتشي وفاسد اما وصل الى حد ما ان الناس تحبوا فيها. كيفاش ريت وانت اللي تعاملت معاها في راجوج وكان ثم مشاهد تجمعكم؟ مش كان صابر، هو صابر صحيح، صابر صابر، القاه ثنيه صحيحه نتاع صابر، techniquement مشيت مع الشخصيه، كانت الصابر، وصابر كان لها واعطاها ما عنده على الاخر. مع الكل فما énergie جميلة على الاخر. شاكر باللي نحكي لك، فما énergie اخرى. جميله، ان شاء الله. معناتها فما في الخدمة وفي مسار الخدمة كانت طاقة ياسر جميله. صابر، عاصم، زياد، وليد، هاله، ريم، الكل كل معناتها باش واحد ما ينساش، حتى مع عبد الحميد عزيز، حتى مع عبد الحميد، حتى مع l'équipe technique، معناتها حتى مع les départements كلهم، راه معناتها كان فما شحنه. اي، الشخصيات عاصم قد معناها كل واحدة فيهم خدمت على des tics والا على جمل تتعاود باش ربما نعرفش انا تماركيهم. على شنو خدم اكثر عاصم باش ركب الشخصيه؟ ما نعرفش. على شنو خدمت؟ على شنو ال coupe هذيا، ما نعرفش، جديدة ال coupe هذيا شويه. لا، انا ديما هك. تبدل فيها شوية شويه. لا ديما، انا ما نعرفش باش نقول لك على شنو خدمت بالضبط، ما نعرفش. هو تبدا ساعات في مسار البحث تبدا وكانه تراكمات هي اللي بعد ذلك تفرز اشياء، و tout un parcours، هو مسار نحو شيء ما. معناتها الطريق هذيك اهم راهو من résultat. ساعات ال résultat ما تشلقش بها، تخرج وحدها، تنضج بعد. لكن انت بشنو تعديت، بشنو هيك التراكمات، هيك الطبقات هذيك في حد ذاتها هي اللي باش تعطي حاجه. تنجم معناتها من الشارع، تنجم من القرايه، تنجم من الفرجه، تنجم برشا ثنايا معناتها. ولا الحركات اليدين هذيا نتاع انك تكون هادي و calme ديما هكا. ايه، هو انا اسمع، باش نعمل كيما نهار مع العيفه، تذكر كي جاوبت في بلاصتو. عدلي deux. عدلي deux. انا حسب رايي ال plus اللي عنده هو، حسب اللي شفته قراءتي انا، عندك كل la fausse froideur في ال personnage نتاعك. معناتها c'est كيما بتحكي انت من بكري، قوي قوي، و d'ailleurs يظهر لنا اللي ما عنده حتى نقطة ضعف، وفي نفس الوقت ثم une froideur هكا، برود. انا j'ai adoré la composition خاطر قعدت في nuance ما بين الحاجتين هذوما اللي ما همش ساهلين بالكل. ومن بعد لين رقالك الديناري نقطة الضعف نتاعك، c'est là où le jeu تبدل شوية. Et انا ce que معناتها يظهر لي ال personnage نتاع عدلي هي كال froideur اللي ما تتشافش، اما ظهرت تحسها معناتها. هو فما حاجة اسمه هو اي ممثل يخدم بالضغط. فما ضغط معين الداخل، ان كان عضوي او ان كان نفسي، لكن الضغط هذا ما بين يفرته يصرفه الكل وما بين يحافظ عليه كالدفاء من داخل. عدلي يدوزي قاعد. صحيت. ساعات كيف الممثل مثلا كيف يتغشش، نقولوا متى يتنرفز كذا في moment مش عارف شو، ينجم يسيب الكل، يفرت، كيف يفرت الكل bien sûr يفرغ. يفرغ. ويتفضح زادة. يفرغ ما عادش ينجم، وكانه طاح باش يعاود يتنفس، باش يعاود يطلع، يحب له برشا وقت. الشخصية ضيع. تضعف. معناتها rythmiquement ما عادش ينجم. تتعرى. ما عادش ينجم. اما لكن ديما maintenu وتقطر ابن برشا، alors retenue هذاك وهازز تخليه لداخل عندك، تستحفظ عليه، تخدم كان بال carcasse البرانيه. المقترحات اللي تجي من شخصيات اخرى، تو كيما مع لورال وقت اللي خرج هو هكا بالغنايه نتاع عدلي عدلي عدلي، كانت حسب ما نعرف انه كانت هكا باقتراح من عزيز و bon علمك بها شويه، اما خلى التفاعل كيفاش؟ كيفاش صارت هي معناها المشهد هذاك كيفاش صار؟ المشهد هو bien sûr في المركز تحس انه فما فارق، معناتها ال séquence الاولى نتاع راس الخنزير كيف يجي وكذا، معناتها فما فارق، فما معناتها راحه عدلي في الشخصية وكيفاش يتعامل مع لورال اقوى معناتها في المشهد، لكن لازم زاد الشخصية تقبل موقف الضعف نتاعها. معناتها من حق الشخصية الاخرى انه موازين القوى تقلبت، ça y est، معناتها يلزمها تفوج من جهتها هي وتبرر. معناتها ينجم يغني، معناتها الغنايه معناتها كانت مقبولة على الاخر، بالعكس قلت له انا شيخ امرح معناتها. اما انا كيفاش زاد في وقتها ما يلزمنيش زاد كيفاش نتقبلها، peut-être كيفاش ناخذ من عنده، كيفاش نكون. كيفاش؟ peut-être اصعب تنجم تكون. هي كيفاش كانت؟ كيفاش تقبلت؟ كانت هو انت لو جا ليك تقوم تشطح معاه معناها نتصور. نشطح برشا. جيت في الدنيا. نشطح على الآخر. لكن بالشخصيه صعيبه، معناتها صعيبه. هو يلزمك تاخذ من ال partenaire، تتقبل شنو هو وتصدق ال partenaire وتلعب انت في ال note نتاعك. هما des notes، لازمك تلعب في ال note نتاعك. واضح. على كل ان نحييك برشا عاصم التوامي، ان شاء الله عايشك، بالنجاح وبالتوفيق في كل ما اللي تعمل، والنجاح في عدلي والنجاح زاد في اعمال قادمة ثم موجودة ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. مسرح موجود. ان شاء الله، ان شاء الله. عن قريب ثم. ان شاء الله، ان شاء الله. مازال إن شاء الله ياخذ شوية بالتوفيق. وقت.